السلام عليكم حبابي، معاكم قصص البقالية. واليوم جبت لكم قصة من الواقع، قصة ديال بنت باقا صغيرة في العمر ولكن عاشت لحظة قاسية من أقرب الناس ليها. قصة غادي تحسوا بها في قلوبكم، لأن الجرح ملي كيجي من الغريب كيكون عادي، ولكن ملي كيجي من الحبيب كيخلي أثر عمره ما كيداوى. بغيتكم تسمعوها كاملة وتخليوا لي الآراء ديالكم في الكومنتيرات وبارطاجيوها مع صحابكم وخليوا لي لايك باش توصل لأكبر عدد. وإذا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ديالي مرحبا بكم، ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس وما نزيدش نطول عليكم ويلا نسمع القصة. أنا سميتي سناء، عندي 17 عام، عايشة في دارنا مع ماما وخوتي. عندي خيل الكبير كنبغيه كيف حل الأب ديالي، هو اللي كان كيجيب لي الهدايا، كيشري لي الحوايج، كيسول فيا، دائما كان كيوقف معايا في كل شيء. حتى ملي كانوا عندي شي مشاكل في الإعدادية هو اللي هدر معايا وشجعني. ولكن هذا النهار تبدلت الدنيا. نهار العيد كنا مجموعين في الصالون انا وماما وبنت خوالي، وفجأة جا خاي مع مراته جاو يعيطوا علينا. صافي جلسنا ناشطانين ضحكانين ما خصنا تاخر، وحتى انا ما كنت كنفكر في حتى حاجه، وبديت كنهضر مع مراته. هي على الصراحه الله درويشه وعزيزه عليا وكنبغيها، واخا بعض المرات كتكون معقده شويه ولكن دائما كنحترمها. قلت لا باقي ما بان والو، يعني قصدي الحمل، حيت عارفه بلي عامله علاج وعندها 6 سنين وهي باقا ما ولدتش. هي شافت فيا وبالعزرق ديالها وقالت لي بصوت هادي: من اللي يبان راكم غادي تعرفوا. انا حسيت براسي بديت كنحمر، قلت له اسمح لي الا كنت غلطت في الهضره ديالي. حتى شفت خاي شاف فيا بواحد النظره قاصحه ووقف قدامي وقال لي بصوت عالي قدام كل شيء: ان شاء الله حتى انتنا ما يرزقكش كيف حاله وتحس بها. الصدمه بقيت كنشوف فيه انا خاي اللي كنت كنموت عليه واللي ما عمره غير لي خاطري يقول لي هذا الكلام هذا. ملي قال خاي هاد الهضره الصالون كله سكت، كيف حال الا طاحت شي حاجه ثقيله في البلاصه. ماما تصدمت، شفت طلع على الدم وقتلو بصوت فيه الغوات: شنو كتقول فلان؟ واش هادي هضره كتقل اختك؟ هادي ماشي تربيتي. هو بقى داير فيها بارد وقال لها باش تعرف بلاصتها وما تعاودش تهضر في شي حاجه ماشي ديالها. ماما ما سكتتش وقالت له: عمرني كنت كنتصورك غادي تقول هاد الهضره لاختك، راها بنيتها وماشي قصدها. حتى مرات خاي حتى هي ولات دايره فيها مظلومه وبقات ساكته وكتشد في واحد الطريف ديال واحد كلينيكس وكل شي ساكت. بنت خالي حنت فيا وشدتني في كتفي وقالت لي: اسمح لي اختي راك ما درتي والو. ولكن انا في هاد اللحظه حسيت قلبي تشقق وما بقى قدامي غير نخرج بلا ما نهضر بلا ما نبكي قدامه. خرجت من الصالون وقلبي كيدق كيف حال الطبل. مشيت لبيتي وسديت الباب وبديت كنحس بالدم كيغلي في عروقي. عيني كانوا عامرين بالدموع ولكن ما بغيتش نبكي، بغيت نفهم علاش قال لي هيدا. جلست فوق كامتي وحطيت راسي بين يدي وبديت كنبكي. بكيت كيف حال شي طفله صغيره ضربوها وما لقات حتى واحد يوقف معاها. فهاد اللحظه كنت محتاجه غير كلمه ديال الدفا، ولكن حتى صوتي ما بقاش خارج. حسيت براسي مكسوره. هذا خاي اللي كنموت عليه قال لي قدام عباد الله، قال لي قدام كل شيء وفي وجهي وتمنى لي حتى انا ما نولدش. انا نيتي كانت صافيه، سؤال بريء عادي كيف حال اي واحد تلاقى يعني العائله ملي كتجمع يعني كتسول هاد الاسئله عادي. هادشي اللي كان في بالي، ما نويتش نجرحها ولا نويت نقص منها ولا شي حاجه.
ولكن الكلام ديال خاي كان قاسي، وهاد الكلام هذا هو اللي سبب بالقطيعة بيني وبينه. من داك النهار ما بقيت كنقرب لهم ولا كنهضر معاهم ولا حتى شي حاجة. كان هذاك السؤال هو الفارق بيناتنا، وبقات الجرح بيناتنا ديال هاد الفراق لحد الآن. واش أنا غلط؟ عافاكم جاوبوني. أنا من وجهة نظري ما غلطش، حيت كان السؤال بريء وعادي كيف العادة. يعني كما كيسولوا العائلة واش بان الحمل في من شهر شحال وصلتي، هادشي كيتقال في كل دار، خصوصا ملي كتكون الفرحة في العائلة. ولكن المشكل في خاي كبر الموضوع بلا سبب وجرحني، وحاول يحسس مراته بالشفقة، وخلاني في وسط العاصفة. كان يقدر بكل بساطة يقول لي الله يكتب ليها الشفاء، ولا الله يعوضها، ولا الله يرزقها، الناس ماشي متشابهين، ويسالي الموضوع. أما أنا كنت بريئة في هذه القصة كامل، نيتي كانت طيبة، والسؤال كان ماشي فيه شي تجريح. يعني عادي، أنا سولت حيت باغية نشوف ولاد خاي عادي. وحتى مرات خاي كنظن حست بالحساسية من السؤال، حيت جاوبتني بديك الجواب المعصبة، وانا ما قلت حتى كلمة خايبة وما تمنيت لهاش الشر، بالعكس كانت مجرد دردشة بين العائلة. يعني انا عادي بغيت غير نستفسر عادي، يعني سؤال جا عفوي، ما قصدتش شي حاجة. ولكن ردة الفعل ديال خاي خلتني مجروحة. يعني تمنالي واخا كنت عدوته ما كانش يتمنى لي هذيك الأمنية. سؤال بريء فين وصلنا به. وعلمتني هذه القضية أنني عمري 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 ما ندخل راسي بشي حاجة ماشي ديالي، ولا نسول في شي حاجة ما عندي حتى علاقة بها. كان درس جد مؤلم. هذيك هي الأولى والآخر. هاد القصة خوتي ديال هاد البنت كتوقع عن أي واحد في أي عائلة، خصوصا ملي واش ولدتي، واش تزوجتي، واش عتزوج، علاش ما ولدتيش، واش. هاد الأسئلة عندنا بعدا على مدار الساعة. يعني فيما كيتجمعوا العائلات كيسولوا هاد السؤال. ولكن ملي كيكونوا الناس مجروحين بشي حاجة كيوليو كيشوفوا الهضرة كلها يعني كيف شي سكاكين كتغرس فيهم، أي هضرة كيتجرحوا منها. والمشكل الكبير هي ملي كيكون الجرح كيجيك من اللي كنتي كيسحاب لك أقرب واحد ليك. لهذا ردوا بالنا السؤال اللي كنسولو ولا الهضرة اللي كنهضروها. دابا خوتي بغيت نسولكم نتوما، واش هاد البنت كانت غلطة في الهضرة ديالها ولا خاها كبر الموضوع بلا سبب؟ كتبوا لي رأيكم في الكومنتات، وباش القصة توصل لأكبر عدد ديال الناس عملوا لي لايك، بارطاجيو هذا الفيديو، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، حيت كل سيمانة عندنا قصة جديدة من الواقع المغربي. وما بقى عليا دابا غير نقول لكم مع السلامة إلى قصة أخرى إن شاء الله.